بسم الله الرحمن
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا ما شاء الله رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا رب السماوات والأرض وما بينهما
رب السماوات والأرض وما القرآن شيخ منصور حسنة علوم القرآن متعلمين القرآن خادمين القرآن معلمين القرآن ختم النبوة وحماية الدول يوم يقوم والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن
ما شاء الله ما شاء الله بارك الله احسنت ذلك اليوم يبارك فيك ما شاء الله ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ما شاء الله بارك الله إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت ويقول الكافر يا ليتني كنت بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك ما شاء الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى بسم الله الرحمن الرحيم